نعم. نعم عمي. عندك تفتر ورا البيت؟ حسبالك اطرد الصابرين من بيتي؟ لا يا سرحان، بنتك غلبتني وما اقدر احط عيني بعينها. كنا خدامك شيخ، كنا خدامك. استغفر الله. روح لبيتك وارتاح، والصباح رباح. والنعم منك عمي، ما تقصر. الله يجبر بخاطرك مثل ما جبرت بخاطري. رد لبيتك يا سرحان، بنتك بمكانها معززه مكرمه. صار عمي صار. في مال الله. الله وياك. صدق من قال العار يخلف نار. شيخ ياسين، ما رايت شيء. خيرك؟ ماكو شيء، ماكو شيء. رايت شيء مني؟ لا. خوش. صدق من قال العار يخلف نار. بويا؟ صبيحان، وين كنت ولك؟ وين كنت يعني بويا؟ وين كنت؟ غير جاي ادور عن بنتك صبا. لا تجيبين طار صبا بكلمه، افتهمتي ولا؟ ها. اختك رفعت راس، اي. صبا ببيت رجلها الشيخ ياسين. كان غير تربات ايدي، والنعم مني ومنها. العفو عمو ابو هدير، اني تسمح لي اروح لانه باكر عندي دوام وقاعده من الصبح. يا دوام جميل، باكر عطله. بنتي يجوز الرجال تعبان عنده شغل، ايش بيك؟ الباب من رخصتك وليدي جميل، اشوف منو بالباب. اي براحتك يا الله. شكرا. تفضل تفضل. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. أهلا. أقدم لك جميل ابن عوني صديقي. أهلا وسهلا. محمود الصباغ لو باقي الدولة العثمانية لحد الآن كان أنا هسه والي البصرة لو بغداد، داعيك سليل آخر سلطان عثماني بالعراق. يعني اكيد التعابر النص وجاي هنا تشمر علينا هذا الحكي. ابو هدير، ما دام ملتمين هاي اللمه الحلوه راح اختصر لك واجيك من الاخير. تعال تعال من الاخير تعال. طول عمرك اخويا وصديقي ابو هدير، لكن اسمح لي اليوم اقول لك عمي. عم العماك، عمي شنو؟ عم ابو هدير، اتشرف واتقدم واطلب ايد بنتك هدير. شنو؟ إذا أنت زلمة تعال وجابلني. وين ضميت روحك؟ ترى أنا ب100 زلمة. جميل، وليدي بس جميل، تعال ابني فهمني ايش بيك، شنو السالفة؟ ما تعرف ايش بيه يا عمو؟ ما افتهمت ايش بيه يا عمو؟ بس قل لي ايش بيك، انت شو مزعلك ليش؟ ليش عمو ليش هيك تسوي بي؟ انا مو اني ابن اخوك، انا ابن صديق عمرك، انا ابن عوني عمو، تسوي بي هيجي؟ ابني بس لا تزعل، فهمني السالفة شنو؟ شو ازعل بعد عمو؟ شو ازعل؟ بس اقول كلمة واحدة، اقول الله اللي جازي. لا حول وليدي جميل يا معود يا خليه يروح، اصلا حس على نفسه وراح، عفارم عليه. محمود. ها عمي. اللصم، ومن تطلع الصم الباب وراك. صار عمي. معقولة محمود؟ معقولة من هسه قاموا يبيعون ثقل عليه؟ اي حقهم ذول العزاز المدللين مدللين. محمود. ها عمي. جايبين. يعني ما لقيت غير هذا التوقيت يا محمود حتى تجي وتذبحني بيه. ومنين هاي الثقة؟ منين هاي الثقة اللي خلتك تجي وتتقدم لي؟ هي اللي ما عندها حظ تبقى ما عندها حظ العمر كله. بس معقولة أبويا ورا هذا الموضوع وأنا ما أدري؟ ولد حبيبي وينك يابا؟ نعم بابا. الظاهر موضوع حدير وصاحب ابوها السلطان العثماني الى اوليات، والشغله مضبطه من زمان واني ما ادري. وانا شو عليه بالموضوع؟ شنو دخلي بالموضوع اصلا؟ هم مضبطين كل شيء بيناتهم. بس معقولة؟ معقولة هدير ترضى بهيج واحد؟ مستحيل يابا، مستحيل محمود بكل هاي الثقة يجي وبهيجي توقيت ويتقدم لي إذا مو أنت ورا السالفة. بنتي يعني واحد يجرم إذا سال السالفة على نيته. خلف الله عنك يابا وكثر الله خيرك. تصبح على خير، أنا راح أنام. أني لك محمود الكلب، خلي يصير الصبح وشوف الأمهات شو تجيب. جمال اليوم اعتمد عليك، كل شيء مقاري. ليش يعني؟ جمال ما ادري، ما عندي مزاج. ليش وقت راح يبقى ما عندك مزاج؟ ادري السنة راح تخلص وانت حضرة جنابك ما عندك مزاج. جمال هي قوة، ما ادري ليش. بابا انت كسلان. محمود هذا مستقبلك. يا مستقبل جمال، مصيري ارد للقاع احرث وازرع. هاي بالنسبة لك، اما اني لا محمود، اني اريد اصير دكتور. بالعافية عليك جمال، بالعافية عليك. من جد وجد ابو شكر. نمشي امشي، خل نلحق قبل لا تحصرنا الازدحامات وتروح علينا المحاضرة الاولى. خويا شيخ ياسين وينك؟ هلا عمي. شيخ ياسين ما بات هنا. شا وين بات خايبة؟ وين بات الشيخ يا صبو؟ موش بالبيت. بسم الله الرحمن الرحيم، شو مالك شافي؟ وقعت قلبي. صباح الخير ست صبيحة. صباح النور. هلا شافي. اكيد باخذ ريوق للعرسان. يلا من رخصتك. يا بدوقفه على كيفك، تصدقين تكذبين، هن بيضات سلك. ثانيا ايش قالوا لك علي مثلا؟ ما شايف؟ عيني فارغة؟ ما اعرف بالاصول؟ لا اخوي حشاك، انت ابو الاصول كلها. يلا من رخصتك. يابا بس سوق ورده احشي حكايتين. شافي سوالفك ما تخلص، شاي تفضني. ارد اذوق. شنو؟ ارد اشوف الاكل شنو. تعرفين اني الطبيب مال الشيخ، يعني الشيخ عنده كوليسترول بالدم جدا عالي. عنده قولون، عنده حصوه بالكلى وحصوتين بالمثانه، وبعض المواكيل والاكلات لا ترهم مع الشيخ. شافي انت سولفك ما تخلص وبطران، وانا مالي خلقك، يلا ميل. هاي الغسل حتى غسل يا ام لسانين، بيت الشيخ ظل وراك. الظلة وليام طير وما تعرف تدابيرك. هاي لو لايحتك بطلقة ايش قلت وش سويت؟ مطير مطير. اهو هم انتي؟ شو انت ما تستحي؟ بس والله مو صوجك، صوجي انا اللي رخصت روحي. دهاك هاك هاي خلقانك غسلتني وياها الريوق. اوقف صبيحة. ايش رايد؟ ايش تردين مني يا بنت الناس؟ يسألني ايش رايد؟ والله عمي حقها صبوا من تعوفك وتشلب بالشيخ، عبن دماغك ثخين. لا تتجاوزين يا صبيحة وبلا حكي زايد. وذا سالفة على سالفة صبوا، فصبوا ما عافتنا برضاتها. برضاها ولا مو برضاها؟ النتيجة شني؟ عافتك وخلص. صبوا وباعتك يا مطير. ايه باعتك. تدري ليش؟ لأن وحدتنا إذا رادت رادة ما حد يقدر يمنعها، والمرة إذا عاندت مالها صقار. وصبا حلت لها سالفة الشيخ ومرت الشيخ والخدم والحشم، شو تسوي بيك؟ بس انت شو وقت تصحى على زمانك وتفكر؟ ما ادري. مستحيل. لا صابرين تحبني وتهواني، بس انتي. انا شنو يا مطير؟ ما تحكي ليش تتهزم مني؟ انا شني؟ انت سبب كل المشاكل، وانت سبب كل الدمار اللي احنا بيه، وانت اللي وصلتينا لهذا الحد. ايه صدق، مو انا اللي قتلت ليلى مرت الشيخ. اليوم عشانك كله شوي. ألف عافية على قلبك نغيمش، شعبالك؟ أنا عمك زاهد صايود معدل. لا يابا، اجمعيل أبو الكتب. لا تجيب طارية قدامي، أنزعج ويتعكر مزاجي. ها شفت؟ جبنا طار القطط جينط. أهو أوجعوه، لو ذاكر لنا سالفة بيها خير مو أحسن؟ ولا هاي العطلات؟ امشي. مريت لك البارحة بالليل ما لقيتك، وصوت الطلقات يجيبن التايه، قلت أظن هاي الشيلات وراها مطير، لأن جلده تدبغ والمبلل ما يخاف من المطر. وش قالت الوادم بالله من سمع صوت الطلقات؟ بيت راضي طرفاني والهوى غربي، ما ظن سمعوا صوتهن. ومن يقول الطلقات كانت من جهة بيت راضي؟ لا تظلين تفسرين بكيفك. شفتك شوفة عين، هي ما فسر وما فسر. بعدين تعال اقول لك، مرة لوحدها ايش عندك رايح عندها ورجلها وابنها بالحبس؟ اني لا انا عندي وياها. شوف صبيحان، ترى ما عايز طلايب ومصايب فوق مصايبي، الله يخليك. ايش عندك تتختل وتتهزم من الوادم؟ ها ايش عندك؟ ما ترد لبيتك ولا تفتح حلوق الوادم عليك. ابوي الله يرضى عليه، لو تسلم نفسك للمركز لو تهج من البيت وبعد ما ترد. وش راح تسوي؟ راح تظل تتختل وتتهزم من الوادم؟ بس لا حقك، انت مثل الواحد المضروب براسه وما يندل دربه وقاضيها شبحات، لا وفوق هذا دماغه ثخين وما يعرف يفرزن الامور وما يعرف ياهو الإله وياهو العليه. صبيحان عوفين بضيمي وامشي لهلك. وش قلت لك دماغك ثخين وما تعرف تفرزن؟ ايش تردين مني؟ ترى راح تسودنيني. ايش تردين؟ لك لساعك تسأل أنا شريد. أوف يا إلهي، لو أدري شو تريد مني. يلا عمه وحيدة فكي ريقك، أكيد من الصبح كل شي ما ماكله. والواحد منين يجي له نفس يا صبو؟ استهدي برحمانك عمه وقول يلا. وإذا على حبسة يونس وأبو يونس إن شاء الله مقضية، صدقيني ما تطول. إيه يا الله. هلا اخوي. السلام عليكم. الله يساعدك. استريح انا ساعد بختك. إيه، كان وين كنت؟ اخوي كنت بالمحكمة انا والمحامي، وما ارتاحيت الى ان القاضي امر باطلاق سراحهم، ويوم يومين وشو كم للبيت. ها عمه ايش قلت لك؟ قرت عينك. اي والله الحمد لله والشكر من فضت وحدها. ليش شنو هي اكو ثانية وحيد اخوي؟ اي اخوي، بيت اختك انداس وانت ما تدري. خسر يدوس بيت اختي وانا موجود، انا ابو طه. وتاليها وياك يا مطير، وليش وقت تظل على هذا الحال؟ ما تعرف وين تنطي الوجه، لو وين تروح. وش راح تسوي؟ راح تظل تتختل وتتهزم من الوادم؟ بس لا حقك، انت مثل الواحد المضروب براسه وما يندل دربه وقاضيها شبحان، لا وفوق هذا دماغه ثخين وما يعرف يفرزن الامور وما يعرف ياهو الإله وياهو العليم. ايه هي صبيحة، صبيحة لازم تحط ايدك بيدها حتى تندر راسك من رجليك. شدم مطير على راضية وحيدة. الحيرة اللي انت بيها عندي، أنا هم حيرانة بيها، وهذا السؤال ما يجاوبك عليه غير بس راضي يا ياسين. تاهت ولقيناها يا اختي، ساعتين وياسين راد البيته وعرف منا شنو السالفة. لا لزوم هسه عرف السالفة هسه. وش ناوي تسوي يا اخويا؟ ان شاء الله راضي بايت بالحبس، معناتها مطير يم ابوه. اليوم ما كلفت نفسك تنتظرني استاذ جميل، ولا حتى مريت لي على الإدارة. اليوم الجدول عندي full، اطلع من صفه اطب بصفه. وش عجب ما انتظرتني الصبح حتى نجي سوا؟ يعني رهمت. ها ذكرت. الف مبروك ست هدير، والله يتمم بالخير. شنو؟ العفو ست هدير، اني غلطت بشي؟ افهم من كلامك انه انت مقتنع بي كزوج الي. القناعات شيء والواقع شيء آخر ست هدير، وأنا بصراحة أشوفها فرصة مناسبة، والفرصة ما تجي غير مرة واحدة. قصدك جميل؟ قصدي احنا قضينا عمرنا كله نقرأ ونبحث ونتأثر بمجريات الأحداث، نحلم ونأجل ونحلم ونأجل، وما نحس إلا العمر يمشي بينا، والفرصة لازم نتحينها ونقبض عليها. أتصور افتهمتيني. مستحيل. مستحيل ما فهمتيني، وانتي ام الفهم كله يا هدير. هاي اول مرة تشيل الرسميات وتقول لي هدير بدون ست. المهم استاذ جميل، بغض النظر عن المحاضرة اللي تفضلت بها حضرتك، أنا جدا احترم الرجل اللي يتقدم لي، لأنه ما احتاج يشوفني غير مرة واحدة بس ويقتنع بي. عكس هواية ناس كل شي ما يشوفون. رخصتك. شلون انك لك مطير؟ الا وديك ورا الشمس. مطير! ولك مطير! يا مطير! ابوي هذا صوت الشيخ ياسين. ابوي ايه لا تخافي لا تخافي، انت روحي سوي شاي وخطار وانا راح اتلقى الشيخ. اي ابوي فدوه تامر امر ابوي. يا الله اسم الله عليك يا بعد روحي، اسم الله عليك يا الله. طيب ولك تطلع لو جت طلعك قوه. السلام عليكم شيخنا. عليكم السلام. هلا عمي، هلا بنايف. بقى في حياتك. حياتك الباقيه رحم الله والديك. الله يخليك. هلا شيخنا، هلا الشيخ ياسين، كل خطوة مليون هلا، زهرتنا البركة شيخنا. سلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. آمرني. شوف نايف عنده وياك شغلك، فضها وياه وانا وياك سالفتنا يراد لها قعدة يا غني. صار شيخنا، ها ابوي الله يساعدك. شلونك؟ هدى. انشد على اخوي مطير، رد من البصرة لو بعده؟ ها؟ لا بعد. اقول ابوي انا موجود. ما انا عندي شغله وياه خاصة. صار ابوي، اول ما يجي اخوك من البصرة اقول له اجي عليك نايف وعندك غيره ويقول خاصة. في مال لا ابوي. الله وياك ابوي، مودع بالله. شيخنا شرفتنا، هلا بك، امرني. ما يامر عليك ظالم، ابنك مطير وين؟ ولي متى راح للبصره ويمتى يرد؟ ها؟ قبل اسبوع هو راح للبصره. بس انا حاضر بخدمتك شيخنا. لا انا رايد مطير، من يجي قل له جا عليك الشيخ خلي يجيني للغصر. اصدق شرف شيخنا، انت شايف بيت وتطلع تشرب شاي. بغيرها ان شاء الله نشرب شاي. في مال الله. الله وياك شيخنا. الله وياك شيخنا، زارتنا البركة. ميت هلا بيك محروس. الله وياك. الله وياك اخوي. اش لعبت بينا جولة يا مطير من ساعة السودة شفتك وعرفتك بيها. ولك ليش هيك تسوي؟ حسبالك إذا خلصت من الشيخ ياسين راح أصير لك مرة؟ لا ولك غلطان، غلطان مطير، بعد ما نرهم سوا. صبوا ايش ما تخبصينا بتليفوناتك؟ شنو ماتلكم واحد ثاني وما ندري؟ بيت طلبتنا ولد يا عوذة منك ومن فعلك هذا الاكشر. بيت طلبتنا يا بنت السركان. عمو حيدة اعذريني وروح امي ما شفتك، ما ادري شلون طلعت من لساني. حسبيها علي عمه، هي هاي هيك صبيحة لسانها متبري منها. عمه كو ما زعلتي مني. دي بس عتعتين، عاد انا عايزتلك مرتي الاخرى قصر حسك، افتهمتي؟ تامرين امر. خوش امشي شم البلاوي. اوف من هاي البنية، ما تعرف تقعد لها ساعة بهالمهجوم هذا. قواك الله ابويا. الله لا يقويك، وين كنتوا لك؟ شنو ابويا؟ خال قورك ويا قوري، كل ما شفتني وحكيت لك هالحكايه هاي ما يصير ابويا. احكي ولك وين كنتي؟ كنت ببيت شيخ ياسين. وش عنده وياك الشيخ حتى يودي عليك ولك؟ ها؟ موش الشيخ، مرت الشيخ. وش عندها مرت الشيخ ولك؟ بس لا طلابه من طلايبها، خايب احكي يبستي لي قلبي. شنو ابويا؟ مو كل الحكي ينحكي. كان لك لك سالفة نسوان. ما ترهم بويا احكيها، ما ترهم. ها كان من كون هيج بويا، النوب من ترحين على مرت الشيخ قولي لي حتى اعرف. صار بويا من عيوني، بس ها احسب حسابك ارد لها النوب. سميران ترحين لاخوك وتفهمينه باللي صار. شنو هي؟ ها شو مالك؟ انطرشتي؟ احنا بخدنا وحظنا والله ستر علينا بهذا نايف، لو ما هو كان ما سكت الشيخ، بس شنو هي؟ عبالك الشيخ من سكت هاي هي راح يظل يروح ويرد، يروح ويرد لحد ما يبين اخوك الشفيه، ووقتها الله اللي يستر. يبو على حظي المصخم. مو وقتها، وقتها شو وقت ما اخوك شوفي وين خاتل ونوح براحتك. اقول لك بويا يعني انا وين اروح ادور عليه؟ ادق بيبان الناس واقول لهم وين امطير؟ شلون؟ اخ ربي شد عليكون الله. بويا فدوه اروح لك، فدوه ابويا سايم عليك النبي وال بيته، فدوه ابويا لا تدعي علي. لا حول ولا قوة الا بالله. صبيحة صبيحة، ها شو الاخبار؟ ولك الشيخ ناويها بس علينا، بس الله يعلم. اقول لك اروح احكي وياه بلكي شوية فكنا من هاي الطلابه. وين ترحين سودنتي؟ ولك يحط صوابه براسك وهم يسوي براسه. قاعدي وسكتي ولك الصافي. اقول لك صبيحان شو اشوفك انت مرتاحة وراسك بارد. ايوه ايش عندي؟ عمو وليد خال بنيه، هم احنا ما لنا غرض باللي يصير، هم ولد عمو ونسابه، اليوم يزعلون باكر يرضون. سكتي سكتي خليني اشوف شكو حلو. وش الشيخ ماكو؟ صبيحة بشري صار؟ اقول لك فرت البيت كله ما لقيته. سودا بوجهي، شو اسوي؟ شو اسوي دبريني؟ خابر ابوي سركال بلشن يقدر يلزمه، وانا اروح على شافي حتى اشوف يفزع له كم زلمة وياه. خوش؟ انا رايحة. روحي روحي. تليفوني وين؟ وين التليفون؟ ما قصرت ويانا، اشكرك انا، اشكرك يا غالي. بما الله. ويا يونس. اريد تحط ايدك بيدي حتى نلقي جتال عمتك. لو عندك راي ثاني. ها اخويا، اشوف انك صافين وحسبه جيبك وحسبه توديك، ايش راح تسوي؟ اي والله يا وحيد، ما اعرف وين اروح ومنين اخذ حقي. صف نيتك يا خويا، ترى واذا على راضي ما اظنه يسويها. صح هو الشيخه كاتلته كتل، الا مال يقتل ما اظن يسويها. مو شرط يقتل بيده يا وحيده. اخويا لا تخلي الشيطان يلعب بعبك، ترى كل شي يسوي راضي الا هاي. وانت لا تنسى اهل وقرايب. وحيده بني ادم ما ينحزر، وراضي عنده 100 سبب حتى يخلص مني. لكن ربك سبحانه وتعالى نجاني وطيحه بشر اعماله وكتل اخته بيده. لكن لعلمك يو كاتلني ولا كاتل ليلة. اخويا فدوى غديلك لا تستعجل بحكمك، طول عمرك انت هدي، اتهدى يلا تاخذ قرارك. ولهذا السبب عمي بداك على ابنه وطاك الشيخه، فلا تستعجل يا اخويا واستهدي برحمانك فدوى غديلك. حيدة لا تغلطين روحك، راضي هو شتال ليلة، ولو يصير مو رجلك لو ما ادري شو يصير، عرفتي ولا ما ارتاح الا اكتله يلا يبرد قلبي. كان الحكومة عليش عافته غير ما كضوا عليه دليل. الحكومة منوالها بطي وعلى كيفها وخلقها طويل، وانا ما اظن ضمتان الحكومة تجيب لي حقي. انا اعرف وين دل حقي وين واعرف شلون اخذه. خويا ابوسن ايدك يا خويا، ابوسن رجلك فدوى غديلك، لا سوي بيناتنا دموع، استر علينا الله يستر عليك. وحيده اللي سوينا ما يخلينا انا انسحب عن قرار، عرفتي ولا؟ واقول لك حكاية وخليها تركيه باذنك، راضي ما ارتاح الا اكتله وسكنه القبور. الو هلو بابا، انت وين؟ محمود يمك؟ okay، قل للمحمود خليه يجي يتفضل يمنا بالبيت، انا موافقة. كافي كافي جميل، كافي حيرة وقلق. كانت قدام عينك وانت ضيعتها من بين ايديك. بعد ما اوصيك محمود، البنية هذه عزيزة على قلبي وما عندي غيرها، وهاي صارت امانة برقبتك وتدير بالك عليها، افتهمت؟ تدلل عمي. عمل عماك عمي. يا اهلا وسهلا، يا هلا بيكم، يا مية هلا، يا هلا، شرفتونا. يعني شو احكي لكم، انا هاي البنية عايشه هنا بلبة قلبي، ما عندي غيرها. الله يخليها لك ان شاء الله تفرح بجالها. الله يسلمك، يا هلا يا هلا. ان شاء الله عمو محمود يكون عند حسن ظنكم. يعني هو محمود يعني اخ مثل ابن اخويا، بس لكن انا اللي اريد اقوله اريد يقدرها ويهتم بيها ويحترمها. ان شاء الله عمي. لا تقول عمي، واني ما عندي غيرها. عمي. اخ يا ابوي، ولجت صدق تحجين يوت الشاقين، حتى المسودن ما يسويها. انت ايش تحجين؟ شو تقولين؟ فهميني. كاش وداك للزفه وسلاحك وياي. ها انا اقول لك ايش وداني للزفه وسلاحي وياي. انا لو اريد اسويها، لو كل هاي المواصيل الواصلة بيني وبين ياسين ما توصل للكتل يا ام يونس. انا لو اريد اكتله كان كتلته من اخذ الشيخه مني، مو هسه. خايبين والله انا حرت وحيرتوني وياكم. اسمع حكيك واشوفك اصدقك، اروح لاخوي اسمع حكيه واشوفك اصدقه. خايبين حيرتوني، احجوني الصدق وين والكم ما ادري. وهسه اخوك الشفيه ايش رايد مني؟ رايد يذبها براسي؟ راضي انا مريتك واللي يصيبك يصيبني. بعد روحي قلي واحكي لي الصدق. الصخامه اللطامه مالت مطير جابها بجيبك. محفظة مطير؟ مطير؟ اضرب بويا، اضرب وخلصني، اضرب اقول لك كأنك تضرب عدو مو ابنك. خلصنا ما اريد اعيش، مليت من طلايبكم ومشاكلكم، مليت. اضرب روحي مو اعز من روح الشيخ. شفت انا اقول لك اضرب، اضرب بويا وخلصني. شفت انا دي بسكم عاد، بسكم صدق كذب حتى سوالفكم صايح. اسمعوني يوم مرة واحدة بحياتكم. قول بويا، قول هي باقي عليك. هي شنو باقي علي يا بويا؟ الزلمة اللي قتل عمتي انا تلاويت وياه. شنو؟ ايه بس شنو؟ ما قدرت اعرفه لان كان ملثم. بس هو مو بقلافة ابوي. ايه مو نفس جسم ابوي ابد، لا لا لا، هو مو ابوي، مو ابوي ولا نفس جسمه، مو ابوي. خايب جا هذا الحكي، شمالك ما حكيت الشيخ ياسين؟ حتى لو يحكي الشيخ ياسين ما يصدق بي. شيخ ياسين اللي براسه براسه، وكل واحد براسه صوت يريد يصيحه. مطير، ولك مطير، ولك مطير، جبت لك الجنسية ولا عزل عزاج بويا فدوى اروح لك، اريد انا اخوي هسه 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 تجيب لي مطير، فدوى اروح لك بويا جيب لي مطير، اريد اخوي. وين القاه؟ وين القاه؟ كون اعرف وين ضام راسه بيا زاغور. اللي ساطرني محفظته جابها عندي. خوش من تسأل روحك، قل له روحك يا راضي جابها عندك، انا ادري ولو انتم تالي وقت صرت دهن ودبس، طبه وطلعه وحب واسرار. انت منين وش عندك هنا؟ اعطيني هويتك. شنو اخوي ممنوع واحد يروح لهلا يفوت بالقريه؟ ومن يقول انت من اهل القرية ابويا؟ انا من اهل القرية، تريد اجيب لك كفيل يثبت انا من اهل القرية؟ انا اريد انشدك وتجاوبني بالصدق لان انت رجال عمرك ما كذبت. ابنك مطير وين؟ وعلى يا مالي تهددك اختك يا صبو؟ لا كل شيء ماكو، سالفة غمه مثلها. سمعيني ولك، انا راده لبيتي ولك مهله منا لليل، ارد القى المحفظة مالت مطير عندك. وراها انا وياك والشيخ ان قاعدة يا مرته. وش صار يا صبو حتى ينهجم بيتك ابويا؟ لا ابويا ما مش شيء، سالفة بيني وبين صبو وخلصت. اقول لك ابويا حصب لك غدا. صبيحان تعي ولك احكي لي انت واختك شنو صار وش ضامات علي؟ احكي ولك. احكي صبو احكي. احكي لا احط الصواب براسك وراس اختك واخلص من كان اثنين كان. ايه احنا صابرين وحاولنا على صبيحة، مو شيش يا ابويا. يبوه هاي السالفة تجرها السالفة وما تفضها السالفة. شلون؟ احبه، اي احبه، احبه واطلع وياه ويوميا اشوفه وطول ما تضحك علي مرة ساعة السودة شفتك بيها، نعنى على والد والدي. شيخ ياسين، شيخنا.